الله أحبتي مستمعي ومشاهدي إذاعة صوت البصرة. طبعا بمشاركة عدد من الشركات تم افتتاح معرض البصرة الدولي للحركة الاقتصادية في المحافظة. ابقوا ويانا أحبتي مستمعي ومشاهدي إذاعة صوت البصرة، خلينا نعرف تفاصيل أكثر عن هذا المعرض. ابقوا ويانا. ما زلنا متواصلين معكم احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره، خلينا نسمع بعض الاراء من الشركات المشاركه في هذا المعرض. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اليوم انتم مشاركين في معرض البصره الدولي، شنو شاركتوا وشلون شفتوا مشاركتكم؟ والله حقيقه احنا مو اول مره نشارك، شاركنا بهواي معارض، ويعني بس معرض البصره حاليا يعني احسن معارض اللي موجوده بالعراق، لان امكانياته احسن والمكان اللي موجود مال المعرض احسن. شاركنا بهذه التحفيات، احنا عندنا معمل يعني خاص بينا، وكنا نتمنى يعني من الدوله تسوي لنا دعم خاص بهذه الامور على مود نقدر نجيب معملنا لهنا نقدر نشتغل زين. فما يعني ما حالفنا الحظ بهذه القضيه، وان شاء الله نتمنى احنا الحظ الاوفر بهذه الامور. تحفياتكم اليوم تختلف عن باقي التحفيات او يعني نفس؟ طبعا لا اختلاف جذري، يعني احنا موديلات عندنا اكثر، يعني طرحات عندنا اكثر، وبدنا نوسع يعني بالعمل، كل سنه ننزل موديلات اكثر. السلام يا مرحبا وسهلا بك. شنو اليوم رايك بالمعرض وشنو افتتحتوا اليوم؟ الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كشركه النورس المواد الغذائيه حبينا نشارك بالجناح اليوم اللي موجود عندنا هنا، منتجاتنا الغذائيه. الحمد لله كبدايه اليوم الاقبال ممتاز جيد، رغم التاخير رغم الارتباكات اللي صارت، مع ذلك الحمد لله والشكر كل شيء ممتاز، وان شاء الله الايام الجايه تكون بعد افضل اقبال. احكينا عن بدايه مشاركتكم، شلون جتكم الفكره مشاركتكم في معرض البصره الدولي؟ كبدايه انه هو طبعا في ما اخفي عنك انه هو موضوع كتسويق ماركتينج، تسوق الماده والماركه مالتك، اضافه الى ذلك انه انت جاي نقدم دعم للمستهلك العراقي بخصوصا اهل البصره. نزلنا باسعار تنافسيه كلش قويه، نساعد شويه نرفع من كاهل المواطن العراقي بخصوصا اهل البصره. مروان مدير مبيعات شركه النورس. حياك الله، اهلا وسهلا بك بدايه اذاعه صوت البصره. خليكم ويانا احبتي المستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره، خلي نسمع اراء المواطنين اللي طبعا جاي يسوقون من معرض البصره الدولي. السلام عليكم استاذ. اليوم انت جاي يعني تتسوق من المعرض البصره؟ لا والله أنا مشارك من من اي دوله حضرتك؟ أنا من سليمانية من اهلا بك في البصره. شنو اليوم شاركتوا انتم هذا المعرض؟ احنا شركة نورس شاركنا بالمواد الغذائية وعندنا مواد تنظيفية وهذول. شلون شفتوا اليوم المشاركة في المعرض البصرة؟ وشنو اللي تميزتوا به عن باقي الشركات؟ يعني كأول يوم يعني احنا نشوف الاستقبال كلش زين، واحنا شركة هسه جديدة بالجنوب العراق، بس استقبال كلش زين. احنا منتجاتنا يعني عندنا هواية تنويع بالمنتجات، ونشوفه ان شاء الله زين وان شاء الله يتروج زين. اول مرة تشاركون بهذا المعرض؟ اي نعم، هذا اول مرة كشركة نورس نشارك به. بالتوفيق يا ربي. خلينا نشوف، طبعا جاي اشوف معاملة بين الزبون والبائع. السلام عليكم حجية. السلام ورحمة. شلون شفتوا اليوم معرض البصرة الدولي؟ شفتكم جاي تعاملون يعني الاسعار مالته يعني لا الاسعار يعني مناسبة او مناسبة، الاسعار مناسبة، بس اكو شغلات اغلى واكو شغلات ما موجودة، يعني مو كل المعرض مفتوح، يعني قسم شكل لك اذا ربعه مفتوح البقية ما مفتوح. خلينا نسمع الحجية. السلام عليكم. بس تقربي عليه على المايك. شلون شفتي يعني المعرض بين قبل وهسه؟ يعني هو استووا مفتحين، ما نقدر نحكم. شلون شفتي الاسعار اليوم؟ جاي اشوفك يعني تناقشين يعني او تعاملين نعامل، احنا طبيعتنا العراقيين نعامل، لازم نعامل، فيعني السعر اللي مناسب لنا ناخذه، ما مناسب لا. اكو اختلاف عن يعني عن الاسواق اللي موجوده داخل المحافظه او لا؟ طبعا اصحاب الدخل القليل يعني هذا يساعدهم شوي. زين، من رايك انت كربة بيت شنو اللي تحبين متواجد اليوم في معرض البصره الدولي؟ والله اي شيء، يعني احنا منزليه اكثر شيء مال الاكل يعني صراحه،
لقيتين موجوده بهذا المعرض ولا لا؟ اليوم بعد القسم يقولون بعدها ما موجوده. ان شاء الله اللي جايه ثانيه المعرض. ان شاء الله اذا الله سهل لنا. اهلا بك. إذاعة صوت البصرة. خليكم ويانا احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره، خلينا نلتقي بمواطنين او مشاركين اخر، ابقوا ويانا. خلينا نلتقي انا وياكم احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره ويا المواطن. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله استاذ. شلون شفت معرض البصره؟ والله المعرض البصرة يختلف اختلاف شاسع عن السابق. يعني السابق نوع مو نقول عدم تنظيم، لا اكثر ولا اقل، بس هسه تحس انه كل مكان منظم، اكو اماكن يعني المجال اكثر من السابق، ويعني نوعا ما انه دا اشوف الاسعار شويه متقاربه، صح لي غلاء الاسعار والسعر الصرف الدولار اليوم، بس لا يعني شويه احسن دا اشوفها. شلون شفت الدول المشاركه اليوم في معرض البصره الدولي؟ والله حلو صحيح، يعني شفت من الدول المشاركه ضمنها الدوله الاسلاميه الايرانيه والقسم المصريين الموجودين، حلو يعني حتى تعاونهم جيد، كسوق يعتبر كسوق يعني عالمي بمعنى الكلام. شفت يعني مثلا يعني حاجات لك انت محتاجها واليوم لقيتها بمعرض البصره الدولي او لا؟ طبعا شيء اكيد، اكو بعض الاشياء ما موجوده بالسوق عندنا، سوق البصره موجود يعني هواي، اكو ماركات ما موجوده، ممكن انه انا القاها موجوده، وحتى الشغله اللي اريدها ممكن اجي القاها ادور عليها يوم يومين ثلاثه لحد ما القاها. يعني هاي مو اول مره واخر مره؟ لا يعني بيجي كل بين يوم كل 3 ايام يلا اجي، يعني ما مو مره واحده وخلاص. والله لا ان شاء الله بالعكس، احنا هي مسواق جيد الحمد لله. الله يسلمك بإذاعة صوت البصره. خلينا ننتقل انا وياكم احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره للعطور، ويانا الاخ. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا. شنو انواع العطور اللي انت جايت فيها اليوم؟ حياكم الله، اهلا وسهلا بكم بمعرض البصره الدولي. هذا احنا شركه عطر الكويت، موجودين كبراند عراقي ولكن بمظهر خليجي، موجودين تقريبا صار لنا 4 سنوات بهذا المجال اونلاين، ولكن حبينا نشارك بالمعارض، هذه رابع تجربه لنا بالمعارض بمختلف المدن. شاركنا بالعماره وشاركنا بكركوك، وحاليا مشاركتنا الثالثه في معرض البصره الدولي. مشاركتنا بالمنتجات اللي متوفره مختلفه كليا عن المنتجات اللي موجوده بالسوق، فالبضاعه اللي الزبون ياخذها ويجربها ما موجوده بالسوق المحلي. حاولنا ندخل شغلات جديده مختلفه، اذواق مختلفه عن الاذواق اللي موجوده بالسوق المحلي. شنو الفرق الموجود اليوم بعطورك اللي في المعرض البصره؟ اي العطور اللي موجوده عطور خليجيه، واكو ايضا اذواق فرنسيه، ولكن البيس الكامل هو على العطور الخليجيه. شغلنا مو موجود بالسوق المحلي، براند جديد مختلف، تجربه جديده، متوفر انواع المنتجات من مسك وشموع وكل الانواع. شفت اقبال المواطنين بشراء العطور؟ اقبال المواطنين جدا جميل، المواطنين البصريين يحبون العطور وذواقين جدا، ويتقننون باختيار عطورهم مثل ملابسهم الكشخه وشغلهم الكشخه، ما شاء الله حتى بعطورهم كشخه. اهلا وسهلا، حياكم الله، تشرفوا. خلينا نتعرف احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره على البضاعه الموجوده داخل المعرض، ابقوا ويانا. خلينا ننتقل انا وياكم احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره من العطور الكويتيه للعطور الاماراتيه. السلام عليكم. عليكم السلام. استاذ، شنو الفرق اليوم العطور بين العطور الكويتيه والعطور الاماراتيه؟ والله اي فرق ماكو، مجرد تصنيع معامل خاصه بالكويت ومعامل خاصه بدوله الامارات، اي اختلاف ماكو. من اي دوله او من اي محافظه؟ احنا من البصره. من البصره. كنت جد بهذا المجال تشتغل؟ تقريبا 20 سنه اكثر من هيك، يعني من بالزمن النظام السابق يعني كانت معاملنا، وهسه تطورت والحمد لله على كل. اكو هدف معين لافتتاحكم في معرض البصره الدولي او يعني بزنس؟ لا، هو الاساس من الافتتاح هو الاعلان بشكل رسمي لبعض المنتجات الجديده اللي ما معروفه، تمام، وبالاضافه الى التسويق ومعرفه سوق البصره شنو احتياجاته، رغباته، ميلانه للعطور الاوروبيه، العطور الخليجيه، واحنا اللي كنتيجه نهائيه اللي برغبات.
زين، واسعاركم تختلف عن يعني الشركه اللي متواجده اليوم بالبصره؟ يعني تختلف اليوم من فتحتوها اليوم بالمعرض البصره الدولي، يعني اكو تخفيض للزبائن او لا؟ نفس الاسعار تقريبا، وبعض الامور يكون عليها ديسكاونت بسيط جدا. يعني اليوم ان شاء الله فاتحه خير عليكم وافتتحتوا اليوم اول يوم لكم. زين، اليوم الثاني والثالث الى اخره، يعني راح اكو اختلاف يصير بعرض المواد او لا؟ لا، نفس الاسعار ونفس المواد الموجوده ثابته يكون. حياكم الله كيف. اهلا وسهلا، الله يحفظكم ان شاء الله. خليكم ويانا احبتي مستمعي ومشاهدي اذاعه صوت البصره، خلي نلتقي ببعض الزبائن اللي متواجده اليوم في معرض البصره الدولي. مثل ما سمعتوا احبتي مستمعي ومشاهدي اذاعه صوت البصره، وشفتوا اكثر من 90 دوله مشاركه اليوم بمعرض البصره الدولي. ويانا الاخت، السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. شو من اي دوله؟ هبه قطامش من الاردن. حياك الله. حيا اصلا. مشكور. اليوم بشنو شاركتوا بمعرض البصره الدولي؟ احنا هذه اول مشاركه لنا في معرض البصره الدولي كمشاركين من الاردن. شركه جو اكسسوارز، احنا عندنا اكسسوارات جودتها جدا عاليه وخرزيات مصنوعه هاند ميد، ومشاركين مع مجموعه كبيره من الدول العربيه اللي موجوده هنا من مصر وايران وإضافة طبعا إلى العراق اللي بلد الأم اللي محطتنا المعرض، وتركيا، وإحنا كمان الموجودين من الأردن، وبنتشرف والله بوجودنا معاهم. اليوم يعني أنت أول مرة تشاركين العفو بهذا المعرض؟ نعم، هذه أول مشاركة وإن شاء الله مو آخر مشاركة. شلون ما شاء الله على قدم وساق يشتغلون في المعرض. شلون شفتي يعني بما أنه اليوم أول يوم، شلون شفتي مشاركتكم اليوم في المعرض؟ والله مشاركة جيدة وفي إقبال ناجح من قبل المواطنين، يعني ما شاء الله عليهم، وإن شاء الله من نجاح لنجاح أكبر. أسعاركم شلون اليوم؟ أسعارنا جيدة طبعا حسب السوق العراقي مثل ما بنقول يعني، وإن شاء الله تكون حسب متناول أيدي الجميع وبيشرفونا. أهلا وسهلا أستاذ. مشكور، شكرا جزيلا، أهلا وسهلا. مثل ما عودناكم احبتي مستمعين ومشاهدي اذاعه صوت البصره على جولاتنا المتنوعه. اليوم انتهت جولتنا في معرض البصره الدولي. في الاعداد والتقديم مهيمن المياحي، وفي التصوير روان المنصوري وكاظم رعد. انتظرونا بجولات اخرى.